طبعا كلنا عارفين ان المخبوزات الفرنسية والمعجنات الفرنسية كلها من اروع المخبوزات واروع العجائن اللي بتطلع خفيفة وهشة وطعمها لذيذ جدا وريحتها تجيب لاخر الدنيا. ومعروف ان كل الفنادق الكبيرة بتعمل المخبوزات الحلوة دي لان هي اللي بتجر الزباين للحاجات الحلوة دي. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتدعموني بلايكات وكومنتات عشان اعرف رأيكم في اكلاتي وحلوياتي. يلا بينا نشوف نبتدي. نص كيلو دقيق ويكون منخول نخلا جيدا لأن الخطوة دي مهمة جدا جدا. نكمل مع بعض باقي الخطوات. عندي معلقة بيكنج باودر كبيرة، معلقتين سكر كبار، ممكن نزود السكر، نص معلقة ملح، عندي خميرة جافة معلقة كبيرة، وظرف فانيليا. نقلب كل المكونات الجافة دي مع بعضيها كويس قوي. الخطوه دي برضو مهمه جدا جدا، يا ريتكم تتابعوا لاخر الفيديو علشان الخطوات الجايه مهمه قوي. حطيت معلقه خل كبيره، ربع كوبايه زيت، وحطيت مش كوبايه لبن، المفروض كوبايه لبن بس انا بحط نصها وبزود حبه حبه على قد ما تاخد العجينه، ولو احتاجت اكتر ممكن نزودها. فاضل بيضه، كسرت بيضه وحطيتها معاهم، ممكن تاخد كوبايه وربع لبن برضو على قد العجين ما ياخد. هحط بعد كده العجينه في طبق واسيبها تخمر لمده ساعه. المفروض ان انا اكون عجنتها في العجانه مش اقل من 7-8 دقائق. الخطوه دي برضو مهمه جدا جدا. شايفين العجينه خفيفه ازاي وطريه وناعمه في ايدينا، حاجه كده روعه. هي دي المعجنات الاصليه الفرنسيه اللي بتطلع طعمها لذيذ وخفيفه جدا في الاكل وهشه. هنفردها كده على شكل رول. احنا رشينا الاول رشه دقيق كده الاول وبعدين حطينا العجينه عشان ما تلزقش. هقطعها 10 قطع، هاخد قطعه قطعه. برضو الخطوه دي مهمه، هعملها على هيئه كور واسيبها على جنب تخمر نص ساعه تاني. برش رشه دقيق واخد اول قطعه انا عملتها كوره وابتدي افردها زي ما انتم شايفين كده، ورشه دقيق خفيفه من فوق وتحت، واجيب طبق اكون رشه فيه رشه دقيق خفيفه واحط كل رقه مع بعضيها في الطبق. الطبق اهو رشيته، واحط الرقه الاولانيه واسيبها على جنب، واعمل الرقه التانيه زي ما انتم شايفين كده. وقبل ما احط الرقه التانيه على الرقه الاولانيه في الطبق لازم امسح الرقه الاولانيه بطبقه زبده كده كثيفه وتقيله، وازود الزبده في كل رقه، وما استخسرش ان احط زبده كتير عشان الزبده كل ما كترت كان احلى، يعني بتطلع مورقه اكتر. يعني ما احطش مسحه خفيفه، لا ازود شويه في الزبده. برضو بحط رقه زبده كمان، واعمل الطبقه اللي بعدها افردها بنفس الطريقه واحطها عليها، واحط طبقه زبده تاني، مسحه كويسه. والزبده طبعا بتبقى بحراره الغرفه، يعني سهل قوي ان انا افردها بايدي على كل طبقه. بحط طبعا كل الرقات كده مع بعضها، واخر طبقه ما بحطش عليها زبده من فوق، بسيبها من فوق من غير زبده خالص عشان اما اخدها قدامي وافرد فيها ما تضايقنيش الزبده وانا بفرد. بحط طبقه دقيق فوق وتحت زي ما انتم شايفين، واقلبها كده زي ما انتم شايفين، وابتدي افرد في كل الطبقات اللي قدامي دي، كل الطبقات مع بعضها، ورشه دقيق تاني عشان ما تلزقش تحت، وافرد فيها. ونشوف هنقطعها ازاي مع بعض بطريقه لذيذه وبتديني اشكال حلوه قوي. ممكن تقعدوا تبدعوا كده وتفكروا في اشكال جديده لذيذه بحيث تطلعوها ويبقى شكلها مغري الاكل كده ولذيذ. زي ما انتم شايفين قطعت اول قطعه، عايزه تتقص من تحت شويه، برضو عايزه تتقص تاني، وابتدي الفها وافتحها كده زي ما انتم شايفين، مديه شكل لذيذ قوي قوي. الباقيين طبعا حسيت ان هم طوال قوي يبقى حجمها كبير، فهبتدي اقطعهم بالطول زي ما انتم شايفين كده، وبعدين اديهم مره كمان بالعرض عشان يبقوا حجمهم اصغر شويه، لان الاولانيه دي طلعت كبيره قوي ولسه على ما تخمر كمان وتدخل الفرن حجمها هيزيد اكتر فهتبقى كبيره اكتر. بحاول طبعا اخليها نفس الشكل الاولاني واحطها معاها
ودي كمان زيها اهي، وافتحها واحطها. شكلهم بقى لذيذ جدا جدا، وعلى ما حجمهم يكبر كمان بعد نص ساعة هيدوني الشكل هيبقى احلى. شايفين بعملها ازاي؟ الطريقة سهلة قوي قوي وبتديني اشكال جميلة، شكل جديد وتغيير. اسيبهم برضو يخمروا نص ساعة، وبعد كده بمسح وشهم بطبقة من صفار البيض ومعلقتين لبن، وبالراحة خالص بالفرشة عشان حجمهم ما يقلش بعد ما حجمهم زاد. بدخلهم الفرن على درجة حرارة 180، الفرن يبقى سخن جدا جدا. اسيبهم 10 دقايق 11 دقيقة بالكتير. لو خدوا لون من تحت وما خدوش من فوق، ايد الشواية عليهم بالظبط دقيقة واحدة لحد ما ياخدوا اللون الذهبي الجميل اللي احنا هنشوفه ده. طبعا ريحتهم تجنن، حاجة كده طعم روعة وخفاف، وفيهم طبقة هشة كده خفيفة على الوش، ومن جوه طري ولذيذ. عجينة خفيفة ولذيذة، تاكل مع كوباية شاي كده على الفطار أو العصرية، حاجة كده رائعة. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس وتعملوا لايك وتشجعوني عشان أعرف أعمل لكم فيديوهات كتير، وكومنتات عشان أعرف رأيكم في أكلاتي وحلوياتي، وشير عشان كل أصحابكم يشوفوا الفيديو الجميل ده ويتمتعوا بيه. ويلا شجعوني حالا واعملوا لي كلكم كده لايكات وكومنتات، وألف هنا عليكم.